سوريا، هيك بحس الواحد. ما بدنا نعرض المشهد المسرحي. شو بتشوفوا اخبار بالبيت؟ فضائية السورية والإخبارية والدنيا وشام FM وأخبارنا اللي مثل ما كل هالبيوت السورية عم يشوفوا. طيب هلا الناس كلها، ما أحلى السوريين، صارت أزمة التلفزيون، ركضوا يحطوا الأنتين الداخلي، كذا، كلياتنا كل بيوتنا بتشبه بعضها، عم نركض ركض وراء أخبارنا نحن. يعني رجعتي ولفتي القنوات السورية؟ موجودة، بس هلا يعني كان بحاجة أكثر مشان كمان يعني يصير تلفزيون انه في الدنيا وفي اخبارية سورية وفي كذا، فما في غير عم نولف. طلعت هون يعني حلو، حلو هذا الشيء، حلو هذا الشيء لما عم نشوف السوريين اللي كانوا من زمان عم يقولوا بدنا هالمحطات، هالمحطات صار ما بدنا اياها وبدنا محطاتنا نحن، نحن السوريين. عندك موقع على الفيسبوك تتواصلي على الفيسبوك؟ لا ما عندي ابدا، واللي عم نشوفه هدول ولا بعرف حتى اذا.